وهي هاي الحسرة ما حد ضاقها. سوالف العشاق يم عشاق، من اسولف بيها ضم وجهي وراي شمال مبين علي فراقها. كون اشوفها صدق شي يصير بيه، وكون ساعتها تجي تباوع علي. عافت برقبتها واحد كان شاب، وخلت بصدر فراغ وفوضوية. ادرى حبل المشنقة وشمس الله توم، اشبيه كل ساعة اختنق بالمغربية. اشبيه ما ادري اشبيه من راحت بقيت ساكت وادري السبب مو من نديه. وجهي مثل التين كاتلني السمار، المشكلة بنظراتها المو جوهرية. وهي هيك ابن الحلال يحب حلال، لو قسمته تصير لو يلقى المنية.